جايين زيارة شنط عليها الفراعنة، ده شغل handmade كله، ودي طفايات نحاس عليها handmade، وده شنط جلد طبيعي handmade. زي اللي انا لابساها دي برضو جلد طبيعي handmade، ده handmade رسامة والالوان ما بتتغيرش، وده كله شغل مصري. كتان روسي. كل ده من أم الدنيا. يعطيكم العافية. Okay. Yeah. في ال cushion سعره دينارين، عم ببيعوا دينار ونص اخري. يا سلام. واربع طبقات قماش سعرها 20 دينار، بتوسع لغايه طنجره قطرها 40، بتحافظ على حراره الطعام 7 ساعات. نعم. الرز اذا مش مستوي بتكمل استواء. تمام. في عندك المخده الستان الطبيه، بتحافظ على الشعر وعلى البشره، هذه handmade كمان. طبعا الصوف الصخري الواح ومعزول بتصديق. شموع؟ زيت طبيعية خالية من المواد الكيماوية. انتم بتصنعوها يعني؟ تصنيعكم، شغلكم يعني. هاي كلها منتجات. ومرخص من وزارة الصحة والبيئة والمش عارف ايش والتراخيص هاي معتمد يعني؟ عظيم. عظيم. معالجة يعني، مش بس المنتجات. لا، معالجة. هون معالجة. اغلبها معالجة لمشاكل الجلد والاكزيما والاكزيما. 100%. وهذا الحجر الملح برضه طبيعي 100%، الملح البحر الميت. تشققات الرجل برضه معالجة كمان تشققات الرجل. عظيم. النفاخ اللي تحت العين والكلام. هاي الشبة زبدة الشيا برضه، هاي 24 ساعة طهي تحت الأباط، جاف الظهر. جاف تحت. هون ال tint الوردي بتعطي الخدود توريد وشفايف مورد. هون مخملية الجسم، وهون زبدة الجسم، زبدة الشيا والمانجا. هون scrub النيل المغربية، وهون كرات العجين الكورية لل scrub لتفتيح الجسم، سنفرة الجسم. هاي دولمة عراقية. دولمة عراقية. أنا بعشقها. وهاي همينة من شو هاي المنتجات؟ هاي منتجات آيلا. هي منتجات لعناية بالبشرة والجسم. عظيم. هي بتحفز الكولاجين، بتعززه. ايوه. في منها scrub، في منها scrub، في منها الاملاح، في منها الصابون، في صابون زيت الزيتون بتجنن. أيوة. في منها body butter، في منها سيرم تحت العيون. أيوة. serum night day، يعني في منها يعني كل شيء موجود عندنا اللي بيعزز البشرة للكولاجين. اذا ما استخدمتوها الكولاجين ابدا ما بتصير. صحيح. بس that's it. المنتجات الطبيعية من البحر الميت كلها. نعم. cosmetics طبيعي من البحر الميت. نعم. طبعا قدرنا نشتق منه مجموعة من المنتجات اللي مثل ما حضرتك شايف. نعم. ان شاء الله خير. Bye hi. مطبخ هيا. مطبخ هيا، اهلا وسهلا. مطبخ منزلي واشغال يدويه، عندنا بازار، نعمل كروشيه، نعمل كل شيء. وين موقعكم؟ جبيهة، مقابل إدارة التعليم العالي. والله بصراحة احنا أول مرة نشارك هون بالبازار، تصرف. عظيم عظيم، شكرا لك، موفقة إن شاء الله. شكرا إن شاء الله. شكرا. أهلا، حللتم أهلا ووطئتم سهلا. خير والبركة. أهلا وسهلا. أهلا أهلا، كيف تمام؟ الحمد لله. يا هلا، تفضل تفضل تفضل. كيفك؟ هلا بنت مالي، كيف صحتك؟ شو أخبارك؟ رمضان كريم. أهلا وسهلا يا رمضان. أهلا وسهلا يا رمضان. أهلا وسهلا يا رمضان. أهلا وسهلا يا رمضان. يلا تقولي معنا، قولي معنا. أهلا وسهلا يا رمضان. أهلا وسهلا يا رمضان. اصحوا يا كسلانين. اصحوا يا كسلانين. يا نايم وحيد الدايم. كان يجوا عمه المسحر يفيق الناس حتى يقوموا على السحور، يكون حامل الطبل وطالع بالليل. مين بيقول لي شو معه اشي بالليل منزين فيه برمضان بيوتنا وبضوي؟ زينة رمضان. زينة رمضان. اها، فانوس. فانوس رمضان. زقفوا كيف حامل اهالي، شاركوا معنا. ما احلى فانوس رمضان، ما احلى فانوس رمضان. هي بدي اياها توصل لبرا كمان مرة. بيذكر بأيام زمان، بيذكر بأيام زمان. يا وي خوفوني، انبسطتوا؟ يلا زقفي الكل مع بعض. ما أحلى فانوس رمضان، ما أحلى فانوس رمضان، بيذكر بأيام زمان، بيذكر بأيام زمان. طب مين بيعرف يغنيها معي؟ نجرب، واحد، أنا وياكم مع بعض، اثنين، ثلاثة. ما أحلى فانوس رمضان، ما أحلى فانوس رمضان. وإذا أنا يا سلام. وهلا كمان بدنا نوزع كمان شغلات حلوة. إيه، الله الله يجازينا بالخير وبالصحة إن تصدقنا على الفقراء والمحتاجين. أيوة، الله يزيدنا من الثواب. نعم، زقفوا له، إله إله لشوف يا عين. إذا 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 نعطي الفقراء والمحتاجين. طب إذا عندي ألعاب زيادة، في واحد فقير مسكين ما عنده ألعاب، بخليه يلعب بألعابي ولا ما بخليه؟ أكيد؟ وهلا إذا الأمهات ما زقفوا معنا شو نعمل؟ ما ناخذ هدايا. لا، انا اعمل كل شيء صح، اقول لك بابا. يا عين عليك. يلا هلا بدنا مع الزقفة، بدنا نرحب بشهر، بدنا نغني بالأول. يلا مع الزقفة بدنا نشوف. تفضل. انا اللي بعمل. يا سلام. يلا مع الزقفة بنقول أهلا وسهلا يا رمضان، نحن اشتقنا يا رمضان. أهلا وسهلا يا رمضان، نحن اشتقنا يا رمضان. واحد، اثنين، 10، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10. أهلا وسهلا يا رمضان، نحن اشتقنا يا رمضان. لما امي بتطلب مني شغل بقلها وانسى وانسى، ولما بيي بيطلب مني شغل بقلة ايه. لما امي بتطلب مني شغل بقلها، ولما بيي بيطلب مني شغل بقلة. طيب هلا تخريج، قلت لك انه في لك هديه لانه كان صوته عالي. هلا بدنا نعمل دورة مسحرات مجانا لانه في بازار عندنا، وطبعا في اشياء زاكية عندنا على الطاولات وفي العاب. يا نايم وحد الدين، ليالينا مضوية والقلب هيمان، فرحوا قلبي وعيني ونسيت الأحزان، شهر الصوم والطاعة جمعت الخلان، فيك الأنس والراحة يا شهر الغفران. أغلى أغلى أغلى. هيا بس بدي أوزع فوانيس حتى الكل نحملها. ها نعطيكي فانوس، عفوا نعطيك فانوس. ما صار لك ساعة بتفضل. رمضان كريم. وهلا بنقول لكم كل عام وانتم بخير، ورمضان كريم على الاهل وعلى الاطفال وعلى على الجميع اللي حضروا وعلى القائمين على هذا العمل. كل عام وانتم بخير جميعا. وعليك ان شاء الله، وعليك، بارك الله فيك.